Police Department. Hello? Yes, hello? Ma'am, who am I speaking with? My name is April. April Foster. Please, sir, please help me. What is happening, ma'am? Last night they came back. Ma'am, I'm going to need you to... Last night they came back! Ma'am, I'm going to need you to calm down and speak clearly. What happened? Who came back? Everyone. Everyone? They all came in the fire. What do you mean, everyone? My son. I saw my son last night. He was walking. He was walking down the street. He was burned. Jesus Christ, he was burned. Ma'am, He died last year. I raised him. He was a baby. He was just me and him. I told him to watch for cars when he rode his bike when he never wanted to listen. Ma'am, what you're saying isn't making any sense. You said everyone Are you came back? fucking listening to me? Everyone! Everyone came back. Everyone who died or was missing, they're back. They're looking for us. Ma'am, He said, Mommy, I'm okay now. See? I can walk again. Where are you, Mommy? I want to see you. ma'am, where are you now? Are you safe? I'm hiding, just like everyone else. We saw them coming through the fields, and some people opened their doors to them, God, screaming. I don't know what happened to them, but their houses caught fire and they caved in. I have my curtains drawn. I'm in the closet right now and... Ma'am, is everything all right? Are you okay? Ma'am? Oh my Ma'am! God. Ma'am, stay as quiet as you can. Don't make a sound. Stay absolutely still. Don't leave. Mommy, where are you hiding? Stay quiet. I found you, Mommy. Ma'am? Ma'am? مرحبا بكم يا أصدقاء. أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم لدينا قصة من أغرب وأعجب القصص التي قد تسمعونها في حياتكم. إنها قصة مدينة آشلي، المدينة التي اختفت في ظروف غامضة دون أن تترك خلفها أي أثر. ولكن هذا ليس مجرد اختفاء عادي، إنه لغز حير العلماء والباحثين، وأثار العديد من النظريات والأساطير التي ما زالت تتردد حتى اليوم. ما الذي حدث حقاً في تلك المدينة؟ وكيف اختفت مدينة بأكملها وسكانها دون أن يلاحظ العالم؟ استعدوا، لأن هذه القصة ستأخذكم في رحلة إلى أعماق الغموض والرعب. فلنبدأ. قبل أن نتعمق في أسرار اختفاء مدينة آشلي، دعونا نتعرف أولاً على هذه المدينة الصغيرة الهادئة التي كانت تقع في ولاية كانساس الأمريكية. تأسست آشلي في أوائل القرن العشرين، حيث اجتذبها المستوطنون الذين جاءوا للبحث عن حياة أفضل وفرصة للاستقرار. كانت المدينة محاطة بمساحات شاسعة من المزارع الخضراء التي تمد سكانها بالرزق والهدوء. بلغ عدد سكان مدينة آشلي حوالي 700 نسمة فقط. لم تكن مدينة كبيرة، بل كانت بلدة صغيرة تعيش في سلام تام مع نفسها ومع الطبيعة. البيوت كانت بسيطة، معظمها من الخشب، تتخللها بعض المحلات التجارية والمدارس والكنائس. كانت العلاقات بين سكان المدينة قوية، الجميع يعرفون بعضهم البعض، وكانوا يعيشون كعائلة واحدة كبيرة. لم يكن هناك ما يوحي بأن هذا المكان سيكون يوماً ما موقعاً لحدث غامض كهذا. الحياة في مدينة آشلي كانت تدور حول الزراعة. المزارعون كانوا يقضون أيامهم في حقول القمح والذرة،
بينما كانت النساء يقمن بأعمال المنزل ويعتنين بالأطفال. الأطفال كانوا يذهبون إلى المدرسة صباحاً ويلعبون في الشوارع بعد الظهر. كانت الحياة تسير بوتيرة هادئة، وكأن الزمن قد توقف في تلك المدينة. لكن كل شيء تغير في أغسطس 1952. في منتصف أغسطس 1952 بدأت الأشياء الغريبة تحدث في مدينة آشلي. كان ذلك في يوم 16 من أغسطس، عندما شعر السكان بأول علامة على أن شيئاً غير طبيعي قد يحدث. لقد كان هناك زلزال غريب هز المدينة. لم يكن الزلزال قوياً بما يكفي لإحداث أضرار جسيمة، لكنه كان ملحوظاً بما يكفي لجعل الناس يشعرون بالقلق. الزلزال كان غير عادي، لأن المنطقة لم تكن معروفة بالنشاط الزلزالي. السكان اعتبروه مجرد حادثة عرضية، لكنهم لم يكونوا يعلمون أنها كانت إشارة لبداية سلسلة من الأحداث المرعبة. بعد الزلزال بدأت السماء فوق المدينة تتغير. كانت هناك غيوم سوداء كثيفة تتجمع في السماء، ولكن الغريب في الأمر أن هذه الغيوم لم تكن تتحرك. كانت ثابتة في مكانها، وكأنها تراقب المدينة. لم يكن هناك مطر، ولم يكن هناك رياح. كان الجو ثقيلاً ومرعباً، وكأن الطبيعة كانت تستعد لشيء مخيف. بدأت الحيوانات في المدينة تتصرف بشكل غير طبيعي. الكلاب كانت تعوي بلا توقف، القطط كانت تختبئ تحت الأسرة وفي الزوايا، والطيور التي كانت تملأ السماء عادة توقفت عن الغناء وبدأت تحلق في دوائر فوق المدينة، وكأنها تبحث عن مخرج. حتى الأبقار والخراف في المزارع بدت مضطربة، كانت تتحرك بلا هدف وترفض الأكل أو الشرب. كانت هناك حالة من التوتر تسود بين الحيوانات، وكأنها تشعر بشيء مروع قادم. الأصوات الغامضة، ما وراء الصمت، لم تتوقف الأمور عند هذا الحد. في الليل بدأت أصوات غريبة تسمع في أرجاء المدينة. لم تكن أصواتا طبيعية، بل كانت همسات وصراخ غير مفهوم يأتي من جميع الاتجاهات. السكان لم يستطيعوا تحديد مصدر هذه الأصوات. كانت تبدو وكأنها تأتي من الأرض نفسها أو من السماء أو حتى من داخل المنازل. الأضواء في المدينة بدأت تضيء بشكل غير منتظم. كانت هناك لحظات تتحول فيها المدينة إلى ظلام دامس لعدة دقائق قبل أن تعود الأضواء تدريجياً. كان هذا الأمر مرعباً بشكل خاص في الليل، عندما كانت المدينة تغرق في ظلام لا يقطعه سوى تلك الأصوات الغامضة. السكان بدأوا يشعرون بأن شيئاً غير طبيعي يحدث. بعضهم بدأ يفكر في مغادرة المدينة، لكن الأغلبية اعتقدوا أن الأمور ستعود إلى طبيعتها قريباً. لكن للأسف كانوا مخطئين. الأمور لم تتحسن، بل ازدادت سوءاً. اختفاء الأطفال، أول علامات الخطر في الأيام التالية. بدأت الأحداث تأخذ منحنى أكثر خطورة. في 19 أغسطس اختفى أول طفل من المدينة. كانت الطفلة تدعى سارة، تبلغ من العمر 5 سنوات. كانت تلعب في الفناء الخلفي لمنزلها عندما اختفت. الأسرة بحثت عنها في كل مكان، لكن لم يكن هناك أي أثر لها. لم يكن هناك أي دليل على أنها هربت أو تم اختطافها. لقد اختفت كما لو أنها تبخرت في الهواء. في اليوم التالي اختفى طفل آخر. هذه المرة كان صبياً يبلغ من العمر 7 سنوات. اختفى أثناء نومه في منزله. الأسرة استيقظت لتجد سريره فارغاً، ولكن الباب كان مغلقاً والنوافذ كانت سليمة. الشرطة بدأت تشعر بأن هناك شيئاً خطيراً يحدث. مع مرور الأيام استمرت حالات الاختفاء في الزيادة. الأطفال كانوا يختفون واحداً تلو الآخر دون أن يتركوا أي أثر. كانت هناك حالة من الذعر تسود بين السكان. الأهل بدأوا يمنعون أطفالهم من الخروج من المنازل، لكن ذلك لم يوقف سلسلة الاختفاءات. حتى الأطفال الذين كانوا داخل منازلهم اختفوا بطريقة غامضة. الليلة الأخيرة، الكارثة الكبرى في 21 من أغسطس 1952، وصلت الأمور إلى ذروتها. في تلك الليلة سمعت المدينة صوتاً قوياً أشبه بالانفجار، تبعه هزة أرضية عنيفة. الأرض بدأت تهتز بشدة، وبدأت تظهر تشققات كبيرة في الشوارع والمباني. الناس خرجوا من منازلهم إلى الشوارع يصرخون ويبحثون عن مكان آمن، لكن لم يكن هناك مكان آمن. أثناء الهزة الأرضية بدأت الأرض تتفتح وتبتلع كل شيء. البيوت بدأت تنهار، السيارات سقطت في الحفر، والأشجار اقتلعت من جذورها. الناس حاولوا الهرب، لكنهم لم يستطيعوا.
كانت هناك قوة غير مرئية تسحبهم نحو الحفرة. البعض حاول الإمساك بأي شيء يمكن أن يمنعهم من السقوط، لكن كل شيء كان ينهار حولهم. في غضون دقائق اختفت المدينة بأكملها. لم يتبقى أي أثر للحياة. كل شيء كان قد ابتلعه الظلام. وعندما توقف كل شيء فجأة، كانت هناك حفرة ضخمة حيث كانت مدينة آشلي. حفرة مظلمة وعميقة لا نهاية لها. التحقيق. بحث بلا جدوى في صباح اليوم التالي. عندما وصلت فرق الإنقاذ والتحقيق إلى الموقع، لم يجدوا شيئاً سوى الحفرة. لم يكن هناك أي أثر للمدينة أو سكانها. لم تكن هناك جثث أو حطام أو حتى علامات على أن شيئاً كان موجوداً هناك. لقد كانت وكأن المدينة قد محيت من على وجه الأرض. الحكومة الأمريكية بدأت تحقيقاً مكثفاً في الحادثة. علماء الجيولوجيا والزلزاليون حاولوا دراسة الحفرة وفهم ما حدث، لكنهم لم يستطيعوا التوصل إلى أي تفسير منطقي. لا يوجد سجل زلزالي يفسر ما حدث، ولم تكن هناك أي أدلة علمية تدعم فكرة الانهيار الأرضي. كانت الحفرة نفسها غير عادية. لم تكن مجرد حفرة طبيعية، بل كانت تبدو وكأنها مفتوحة إلى مكان آخر، مكان لم يكن من الممكن الوصول إليه. الشهود من القرى المجاورة زعموا أنهم شاهدوا ضوءاً ساطعاً في السماء ليلة اختفاء المدينة، لكن لم يكن هناك أي تفسير منطقي لهذا الضوء. البعض اعتقد أنه ربما كان جسماً سماوياً أو نيزكاً، لكن العلماء لم يجدوا أي أثر لمثل هذه الظاهرة في تلك الليلة. النظريات والأساطير. محاولة لفهم ما حدث بعد اختفاء مدينة آشلي. ظهرت العديد من النظريات حول ما قد يكون حدث. بعض الناس يعتقدون أن المدينة قد ابتلعتها بوابة إلى بعد آخر أو إلى الجحيم نفسه. آخرون يعتقدون أن ما حدث كان نتيجة لتجربة حكومية سرية خرجت عن السيطرة، بينما يعتقد البعض أن ما حدث كان نتيجة لعنة قديمة على المدينة، ربما بسبب حدث تاريخي لم يعرفه أحد. من بين النظريات الأكثر غرابة كانت تلك التي تقول بأن المدينة قد ابتلعتها قوة غامضة من الفضاء الخارجي، ربما كانت تتعلق بالكائنات الفضائية أو الطاقات الكونية. هذه النظرية اكتسبت بعض الشعبية بعد تقارير عن رؤية أضواء غريبة في السماء فوق المنطقة قبل الحادثة. اليوم لا يزال موقع مدينة آشلي فارغاً ومهجوراً. لم تحاول أي جهة إعادة بناء المدينة، والمكان يعتبر منطقة محظورة. لا أحد يجرؤ على الاقتراب من الحفرة التي أصبحت الآن محاطة بالأسلاك الشائكة والتحذيرات. بعض الباحثين والمغامرين حاولوا زيارة الموقع للبحث عن أدلة، لكن جميعهم عادوا دون اكتشاف شيء يذكر. الموقع يبدو وكأنه قطعة من العالم تم حذفها تماماً. على الرغم من مرور أكثر من 70 عاماً على اختفاء المدينة، إلا أن القصة ما زالت تثير الرعب والفضول. القليل من الناس يجرؤون على الحديث عن ما حدث، ولكن هناك دائماً همسات عن المدينة التي ابتلعتها الأرض. في بعض الليالي الهادئة يمكن للذين يجرؤون على الاقتراب من الموقع أن يسمعوا أصوات همسات قادمة من الأعماق، أصوات قد تكون تذكيراً بأن المدينة وسكانها ما زالوا عالقين في مكان ما بعيداً عن متناول أيدينا. النهاية. لغز بلا حل. قصة مدينة آشلي تظل واحدة من أكثر الألغاز غموضاً وإثارة في التاريخ الحديث. إنها تذكرنا بأن العالم مليء بالأسرار التي لا يمكننا فهمها، وأن هناك دائماً أشياء تحدث خارج نطاق إدراكنا. ربما لن نعرف أبداً ما حدث فعلاً لتلك المدينة وسكانها، لكن القصة ستبقى في الأذهان، رمزاً للغموض الذي يحيط بالعالم. إذا استمتعتم بهذه القصة المرعبة والمثيرة عن اختفاء مدينة آشلي، فلا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا أول من يعرف عن الحلقات الجديدة. شكراً لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة قادمة من قناة المليار الذهبي.